خويا المواطن بخصوص غلاء سوق السيارات او الارتفاع ولا الانخفاض، واحد ما يرميك على راسك وواحد ما يعطيك ال faux. سوق السيارة تتحكم فيه العرض والطلب وتحكم فيه الوفره. كي تكون كاين الوفرة والتنوع، السوق يطيح، ما كانش اللي يتحكم فيه. وكي يكون كاين الانعدام اللي رانا فيه، الروض ما كانش وماركه واحدة تدور وطوموبيلات شناوه وما كانش تنوع، ما توقعش حاجة كبيره. même si يحبط شويه، mais ما توقعش حاجة كبيره. les prix اللي راهم كاينين دوكا des prix مهابيل. ماشي normal انه طوموبيل خرجت في 2005 ولا خرجت في 2000 تكون دير اكثر من سومه l'usine. L'usine ما خممش يبيعها بديك السومه. كاين طوموبيلات تباعوا في moment اللي خرجوا فيه تباعوا ب 60 وب 70 مليون، دوكا راهم يديروا 200 مليون. D'accord خو؟ سما l'usine ما خممش يبيعها بهاد السومه. هادو اثمان غير مدروسة وغير معقوله. لكن باش تقول لي السوق طاح، السوق طيحوا الوفرة والتنوع. D'accord خويا العزيز؟ هذه هي، واحد ما يرميك على راسك.